عيني عيني عيني. لا تبطل عينك، لا تبطل، بطل عينك. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم جينا ب vlog وايد حلو، بنوريكم اليوم شنو مجهزين شنو مسوين. طبعا مو انا اللي مجهزة ومسويه، حنان مجهزة حفلة تنكريه حقها وحق صديقاتها هني في البيت، بس هي مو عازمة وايد، يعني عازمة بس بنات خالاتها وروان بس يعني ما عمتي بس عرفتوا. فهي مسويه وايد شيء يعني محفوف، على اساس ان هي ما كان في بالها هالشيء، بس كان ودها بعدين قالت لي ما ودي اصير شخصية معينة. عرفتوا اي شخصية؟ كان اسوي اللي ب Hotel Transylvania، البنية نسيت اسمها. تيانا؟ لا شو اسمها؟ نسيت بحرف ال M اسمها. ايه اكو واحد يسوي شخصية، يسوي شخصية ما يعرف الاسم. نسيت. عندي بعد الكبوس اللي هي كل ما تصير خفاش خلاص بعدين ترد طبيعي vampire تلبسه. انا ترى هذا وايد احبه، هذا الكرتون من مفضلاتي، يعني عادي اطالعه مرة ومرتين وثلاث. طالعين احنا وهاي اي نحبه وايد يعني. فعشان شي يوم قالت لي بسوي الشخصية قلت لها يلا راح اسمح لك انك انتي تسوين في البيت كذي. بوريكم الحين هي شلون مجهزة شو مسويه بالبيت، تابعوا ال vlog معانا. بس قبل لا نكمل ال vlog لا تنسون ال like وال share وال subscribe. فروحوا يلا قولي تعالوا، قولي تعالوا، قولي daddy finger daddy finger where are you، here I am here I am how do you do. صح؟ يلا امشوا. فروحه شنو متنكره اليوم؟ صايرة قطوه. الله، انت اليوم cat؟ انت اليوم cat حلوة كذي؟ ها؟ انت اليوم cat حلوة؟ طبعا فروحه ترى امس كانت خايفة، اليوم كان يعني صار الوضع عادي، تعودت على الصاله. صح فروحه؟ صح؟ يلا نوريهم النادي بوبو عادل. حنان قبل لا ننادي عادل بوبو نوريهم الحين ولا نوريهم مع عادل وبوبو؟ احس نوريهم الحين بعدين يشوفون reaction عادل وبوبو. صدق؟ اي يلا okay، يلا قومي خلينا نوريهم. يلا حياك، البيت بيتك. طبعا البيت بيتي. يلا اول شيء شو مسويه؟ هذه الطاولة okay راح نحط عليها الاكل، فيها شموع، راح اسكر ليتات بعدين بس عشان تشوفون انا بطلع ليتات. طبعا يا جماعة هذا مو شيء حرام، هذا كذي انه يعني اسوي كذي ويطلع منه. اي okay يعني عشان ما تقولون. okay وبعدين okay حاطت لها كذي اشياء تخرع، ترى يطلع منها light يعني اذا سكرنا. انت شنو تبين؟ ها؟ ادري انك حلوة وموجودة، ادري ادري ادري. شوفوا الحين هذه الطاولة بس كذي decorations okay، حق اللي تبي تصور تقعد مني وتصور. في هذا وفي ايد، يعني كأننا بناكل ايد بصحن عليها دم. okay وشنو بعد؟ لزقه. okay والله حنان ما شاء الله عندك ذوق، تعرفين تنسقين. في هذه wow. تدرين اليوم دخلت البيت انا ناسيه ان انت حاطي هذا، يوم دخلت كان انقز نقزه عبالي وحده واقفة عند باب البيت. بوريكم بسكر light وشوفوها. okay بسم الله يلا. ما يبين كذي بطلعي اي كذي بس كل يوم. يما انا يما يما ترى ما احب كذي، ترى ما احب كذي يخرع كذي. okay اي شوفوا شنو في مني. شنو؟ wow شوفوا شوفوا هذا. wow amazing. يا سلام، يعني قاعد تبكي دم شلون لا تساليني. اي وحجابها مربع، حجابها هذا يعني الموضة الجديدة بعد النسفة بعد. ايه امبي واحنا نصور الباب تبطل بروحه. حنان حنان الباب تبطل بروحه. ايه شفتيه ها؟ ايه هذا كله من حركاتك. شوف. هذا شوفوا اذا الباب تبطل بوريكم. مخري فرح. ورينا يلا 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 كا ما تبي تروح، ما تبي تروح bye. شوفوا يطلع صوت كذي. زين طبعا انا حاطه ال speaker من خل اشيل الورده اذتني هذه. تبي الجرس، تبي الجرس. هاك حبيبتي. خذي اعطيها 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 الجرس. bye bye فرح. هذه ترى وايد خربت. تدرون هذه شنو؟ اي هذه لعبة فروحة وايد cute لما انزلها بس شي تخرع. تخرع. هذه اللي متيله صح؟ اي. ابي. زين بطلت الباب. وشنو كان مربوط شعرها؟ كان مربوط وانتي فليتيه. اي okay خلاص يا حبيبتي يا فرح يا حياتي يا حلوة. يلا bye bye فرح، ما نبي نشوفك اليوم. bye bye. تعالي يلا تعالي. خلاص خلاص اسفه. لا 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 سوي حنان كل شيء ما شاء الله مسويته بروحها. عجبتيني يا حنان. شوفوا انا ايدي وجهي لون، شلون لا تسالوني. ايه هو كذي انت مسويه يعني وجهك costume. إيه؟ بس ايدك صجيه صح؟ wow amazing. حلو. يلا نكمل نوريهم شو مسويه؟ يلا يلا وريهم شنو بعد مسويه. شوفوا مني في box okay داخله، هذا داخله light okay يعني يطلع light. اي سكر يطلع light، وفي داخل سماعه سماعه. okay. صوت بوبو قاعد يقول welcome to Halloween. Halloween؟ مو هالوين، Halloween party. لا والله والله راح اسمعكم الصوت الحين. يلا حنان جابت لنا الايباد. تعال بوبو تعال بوبو تعال شوف، تعال شوف شو مسوين. اوه شوف حق شنو هذا؟ طبعا بوبو انا مسويه معاه صوت okay بس ما ادري شو السالفة، بس قلت له قول وقال. يلا بوبو تعال نبيك تكتشف. ما تخاف من هذه؟ ما تخاف؟ لا لا تطيح لا تطيح. يخرع. ايوه هذا يخرع. زين شنو هذا؟ عيني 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 عطيني عطيني عطيني. لان انت ماخذ ايدي بعد شو اسوي؟ تعال بوبو بسمعك شيء، بس اول شيء شوف هذه. شنو؟ شوف هذه. جبتها؟ تتحرك. وين تتحرك؟ كذي. تتحرك ها؟ لمها لمها. اخ حنان ذبحتنا ويا حفلاتها التنكرية صح؟ ها؟ ما عندها سالفة حنان صح؟ ما شنو؟ شنو نبي نستانس. يلا okay يلا شوفوا بسمعكم شيء. بوبو تعال. انت شنو القصة يعني لما حد يدخل تشغلينه؟ اي او لما إن كلهم يكونون قاعدين شي فجأة اخرعهم. هو يما لما يبدون يون okay في هناك بالسماعات الكبيرة راح اشغل ان صوتي يخرع. اي فهمت، انت مسوية جو. اي بس راح يكون ليتات مسكرة وكذي يعني حلو. أي. okay سمعوا. انا بوبو welcome to Halloween party. Halloween party. wow wow amazing. عجيب عجيب. اي الصوت ترى طالع من بس بقول لك شيء، احنا ترى ما عندنا هالوين. إيه؟ هاي حفلة تنكرية. اي بس يعني- انه بالانجليزي اسمه هالوين. لا يعني هو مو بالانجليزي هالوين ترى. okay بس يعني يعني لا خلاص تألفين، يعني لا تألفين، هو بالانجليزي مو هالوين. هذه حلفة حلفة، صرتي بوبو صرتي. حفلة تنكرية، عرفتي؟ فأنت مسوية حفلة تنكرية رعب. الحين بما أن سكرت الليتات جت لي خوش فكرة، بجيب عدنان. شو وش بسوي فيه؟ يستاهل، كتبولي يستاهل ولا ما يستاهل؟ حرام ما يستاهل، بس شوفوا وش بسوي فيه. يلا. شنو بعد؟ تعال. ها؟ تعال، شيء تحبه وايد، شيء وايد. شو مسوين؟ شو مسوين؟ تكفين؟ وايد تحبه، طالبين لك شيء أكله وايد تحبها. أكله؟ إيه أكله. يلا. يلا. ماكو ريحة. قاعد تمشي شلون في ريحة يعني سؤال. أكلة وايد أحبها. يلا. لازم ها؟ شنو؟ ما قلت شنو سويتي؟ ما قلت شيء. أبوي ايش فيك؟ أقول وايد مشينا، شنو؟ لا تبطل عينك، لا تبطل عينك، لا تبطل عينك، لا تبطل عينك. لحظة دقيقة، دعمت. لا تبطل زين. عورتي عيني ترى. فقصت عينك صح؟ فقصت عينك صح؟ لحظة دقيقة. لا تبطل عينك، لا تبطل. بطل عينك. شنو هذا؟ هذه حيزبونة بالليل. هذا ال ring light مالي. اي. شو مسوين بالصالة؟ هذا كله حنان، أنا مالي شغل. زين ليش حق شنو كذي مسوين؟ مسوية حفلة تنكرية. زين فرح لا تنزل هني راح تخاف ترى. فرح نزلت أمس شوي خافت، اليوم عادي عاشت حياتها. صدق والله؟ اي والله. والله ما عندكم سالفة، فاضيين فاضيين فاضيين. ها؟ اوف. قول لا تقولي انا، قول حق حنان. لا بس والله وايد حلو. صدق؟ هذا شنو هذا؟ هذا اللي بيدش بعد هنا حاطين هذا؟ اي يعني اللي بيدش بيشوف هذه؟ اي بيشوف. اول ما يشوفها على طول بيطيح. دقيقة انا في شيء بوريك اياه، دقيقة. شنو دقيقة خليك. انا بوبو. Welcome to Halloween party. أنا بوبو؟ إيه؟ Welcome to Halloween party، مو هالوين، Halloween party. شلون كذي هذا؟ هذه حنان مسوية كذي. شنو حاطين؟ هذه سماعة. إيه. السماعة اللي شريت لها إياها سوني؟ إيه شفت شلون؟ والله أفكار والله. إيه حنان تفكر. يلا خل تطلع لنا أفكار جديدة حق قناتي. حق قناتها، حق قناتها، صح، حق قناتها. كتبوا لها بال comment حنان نزلي فيديوهات في قناتك. اي والله ما دام تسوي هالافكار وهالاشياء تقدر تسوي مسلسلات عيل. ايه اي تقدر تسوي على سحبه. على ابي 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 خوي. والله انتو تخيلت انك قاصه ايدي وانا نايم، قاصه ايدي وحطيتها هني. انا سويت حق بو بعد توه. ايدي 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 قلت له كذي. يقول لي ماما ايش فيك؟ حلوه الايد هذه. يلا استمتعوا واستانسوا وما ادري شنو اقول بعد. يلا سلام عليكم. مع السلامه. شفت حنان شو مسوية؟ ايه. ابيك تدخل من الباب دقيقة، ابي بس اوريك شيء واحد. تعال سلم على خالتك. سلام خالتي. يلا اطلع ودش. ايش؟ هذه فروحة ناطرتك بالدخلة. خلاص انا خايف. فروحة ترى هذه بس احنا معلقينها. يلا دش واطلع، دش واطلع، قصدي اطلع ودش، اطلع ودش. ليش؟ بس بوريك شيء. بتطيح علي. لا ما راح اطيح عليك. ليش مو بوبو؟ يلا يلا. شنو؟ ليش مو بوبو؟ إيه. بوبو خلص وسوى. دش دش، سكر الباب. Okay. أهلاً أهلاً، أنا بوبو. Welcome to Halloween party. It's disco time! أهلاً أهلاً، أنا بوبو. Welcome to Halloween party. It's disco time! Disco time! شنو disco time؟ Disco time مو كذي. تعال تعال اقول لك disco time شلون disco time يرقص؟ شلون؟ كذي كذي قدام. Okay. It's disco time. ابوي جاي منصدم. أنا بوبو. Welcome to Halloween party. ها فيلم رعب مسوين. ايه فيلم رعب مسوي يا حنان، خصوصا هذه. إيه، نفسها تشويش يوم صغير انت. تشبهني انا؟ تتوقعون حنان؟ تتوقعون حنان؟ انا متأكد حنان. شو يبي هذا؟ والله انا شاك ببشاير.